هلو حمودي شلونك؟ هلو حبيبي طه، تعال جيت بوقتك بس وصلنا للشارع. شلونك؟ مشتاق لك والله. الله يخليك. شو عجب اول تالي من انت دائما من هنا تبسلها بسكوت. والله بعد فتت من هنا زين لقيتك، شلونك شو اخبارك؟ والله الحمد لله. يلا وياك وصلنا للشارع. كسرت صعدك، لو كسرت جابك هنا يمي، لك الساعة اشتغل فيها. انزل انزل. لك من ينزل؟ لك هاي صاحبي تقول لي انزل من السيارة. بعد غريب شو يسوي؟ ايش بيك حمودي؟ والله مشتاق لك، المفروض مو قعدتك بجنطه. شنو؟ اقصد يمي قعدتك، ايش بيك؟ بعد انا وين قاعد غير يمك؟ راح البسها مرة ثانية واشوفك على حقيقتك. لك حمودي قوم انزل، ترى ضوجتني، راح اشيل السيارة وازق على راسك. لك بدي اطلع على باب الله. والله العظيم اكتشفتك على حقيقتك، انت مو مال احترام، مو مال احترام، انت مو مال احترام. يا معود حمودي كروي، صار 3 ساعات طابق فيك. يا كروي كروي محمود، نسيت نعالي. وانت حاير مني على ما حاير بالكروي؟ صار متوازين اكثر من شعر راسك. حمودي كروي، حمودي كروي. خل خبر على هذا صاحبي ضلعي. الو حبيبي شلونك؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ وين انت؟ والله بالبيت. حبيبي اطلع لي بالباب، انا ببابكم. okay حبيبي. يلا حبيبي. ها علاوي؟ ابيك. شلونك؟ لك لقيت شغله اليوم ما تسولف ما تسولف. وانت على هاي الشغلة قاعدتني؟ لك شغله ما تسولف، يعني تدري بي لو لاقي شيء بسيط اقعدك؟ تلاقي كنز؟ تبا ايش لقيت؟ إيه. اخطر نظاره بالعالم. شنو السالفة حمود؟ هاي ب1500 شنو هاي قمر؟ حبيبي ما تعرف انت هاي شنو هاي، انت نفس هذا طه الفقر هسه لاقاني عبالك لاقي لي سيارة. تريد تجربها؟ نجربها. راح البسها وتحشر بقلبك. شنو السالفة؟ يلا. ايش قد يا حمار؟ ذاك اليوم اجاني قال فكنا ذيك من البصرة. عرفتك ايش حكيت؟ عرفتك، لك انا صاحبك يا حمود تقول لي ليش عنده جاي؟ انا حمورك؟ يا معود قلت لك انا تعال تفضل، تعال طب يمي، سوي غدا. انت قلت لي تعال اتغدى؟ يعني معقول هاي تكذب علي؟ راح اعيدها، راح البسها واحكي لي بقلبك، راح اعرفه. هذا رزق هذا؟ اليوم صاير المختار ما كذب اليوم، لزق. والله العظيم هسه عرفتكم على حقيقتكم، ليش تحشون علي؟ ليش؟ ذاك طه يحكي علي وانت تحكي علي، مو صوجكم، روح. هذا كله من ورا النظارة، هي خربتني من ورا جماعتي، ما ادري جماعتي كشفتهم على حقيقتهم. ليش ما افلشها وارتاح من هاي الدنيا القشرة؟ افلشها؟ لا. افلشها؟ لا. يلا. ها خلصت من عندها. عمل بعد جماعتي ما حد اتخارب وياها.